سلام سلام حبيبات القلب، واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وفي احسن حال. كما شفتوا في العنوان تاع الفيديو، اليوم جبت لكم موديلات كنادر الصيف. الموديلات تاع نهار اليوم راح يكونوا متنوعين. هذا الموديل المخدوم في القماش الفيبران ومزين بالكروشيه و les manches تاعو من القماش ال choisette. اما هذا الموديل المخدوم في القماش فيبران digital ومزين هنا في الصدر بالطرز عفوا، و les manches تاعو manches corbeille. Toujours من هذا القماش فيبران digital كما راكم تشوفوا هنا مزين في الرقبة وفي les manches ب la dentelle، modèle simple و chic. اما هذا الموديل مخدوم في القماش la rayon imprimé ومزين كما راكم تشوفوا ب le galon هذا تاع الطرز. اما هذا الموديل مخدوم من قماش تاع الحرير كما راكم تشوفوا مزين avec des petits détails هنا في الصدر وفي les manches. هذا الموديل مخدوم في الفيبران digital وكما راكم تشوفوا هنا مزين بال extras وباللولو. اما هذا الموديل كما راكم تشوفوا مخدوم في القماش تاع الحرير ومزين في الرقبة وفي les manches بال galon هذا تاع ال extras، موديل عراسي. اما هذا الموديل مخدوم في القماش تاع فيبران، modèle simple. حبيباتي الأنيقات، خلوا لي رايكم في هذو الموديلات، لا عجبوكم ولا لا لا. هذا الموديل مخدوم في la rayon تاع الاندونيسيا ومزين هنا بالطرز. الموديل kabyle كما راكم تشوفوا مزين ب les galons هذو تاع القبائل ومخدوم من القماش تاع la viscose. الموديل مخدوم في la fibrane européen كما راكم تشوفوا مزينها بهذا ال blanc تاع la dentelle. الموديل مخدوم toujours في la fibrane كيما راكم تشوفوا مزين في les manches وفي الرقبة. بالطرز وباللولو وبالكروشيه. الموديل مخدوم في la fibrane digitale ومزين في الرقبة وفي les manches بال perlage. هذا الموديل تاع دار تاع كل يوم في la fibrane وبال galon هذا تاع القبائل. هاي ليك البنات trop belle. هادي رمضان، هادي je sais pas، تشوفيها تشوفي العجين، تشوفي البوراك. اصبروا اصبروا قعدوا هنا. اما هذا الموديل مخدوم في الكريب ميلكا كما راكم تشوفوا، مزين بال galon هذا تاع الطرز. الموديل تاع دار مخدوم في القماش ال viscose ومزين هنا ب la dentelle، modèle simple تاع كل يوم. حبيباتي الانيقات، نخليكم تشوفوا كامل الموديلات ونقول لكم صحة سحوركم ونتلاقاو في الفيديو الجاي بإذن الله.